الفرق بين الخاين والبطل ما بتحدده المحاكم، التاريخ بيحدده. يا ترى هلأ شو أهمية الحكم يلي بدكم تحكموني إياه بالنسبة للتاريخ القادم؟ هلأ انتهت عملية وادي الذئاب،